السلام عليكم ورحمة الله حبايبي، أخباركم إيه؟ يا رب دايما تكونوا بأسعد صحة وأحسن حال. النهاردة بإذن الله هنعمل مع بعض الجاتوه. أنا امبارح كنت في العبد لقيت قطعة الجاتوه وصلت 17 جنيه، وقطعة إيه مش قادرة أقول لكم، قطعة نونة خالص. النهاردة إن شاء الله هنعمل الجاتوه بطريقة المحلات. قد إيه طريقته سهلة وهيطلع إن شاء الله معاكي نفس طعم المحلات، ويمكن أحلى كمان بالخامات اللي بنستخدمها. سموا الله بقى وتعالوا بينا نبدأ. في البولة بتاعتي كسرت 6 بيضات وحطيت عليهم ذرة صغننة من الملح، وهنحط كمان عليهم معلقة كبيرة من الخل ومعلقة كبيرة من المحسن ده ضروري يا جماعة، لازم دايما يستخدموه في المحلات لأنه بيخلي الكيك بتاعهم هش قوي كده عامل زي السفنج. هنحط كمان نص كيلو من دقيق الاسبونج الجاهز. دقيق الاسبونج البنات اللي ما تعرفش بيبقى فيه كل حاجه، فيه السكر البودر ومحطوط فيه الفانيليا والبيكنج باودر، يعني محطوط كل المكونات اللي بتحتاجيها في الكيك بتاعك، فبيبقى مجهزهولك بحيث ان انت تستخدميه على طول. هننزل بيه بالشكل دون، وهنبدأ نحط عليهم نص كوباية من المية الدافية اللي هي أول درجات الدفيان. أول ما المية تبقى دافية دفيان خفيف خالص معاكي كده تحطي نص كوباية منها على الخليط بتاعي، ونبدأ نضربه بالشكل ده. هنضربه كويس قوي مدة لا تقل عن 10 دقايق يا جماعة، لغاية ما يرتفع معاكي ويبقى بالشكل والقوام اللي انتوا شايفينه ده. هبدأ بقى أدهن صاج كويس جدا. الصاج اللي أنا مستخدماه هنا 35 في 50، وهبدأ أنزل بيه بالخليط بتاعي. أهم حاجة الصاج اللي هتستخدميه، لو انت الصاج بتاعك صغير عايزة تستخدمي صاج وصينية مثلا مستطيلة معاها، أهم حاجة إن ارتفاع الخليط بتاعك ما يزيدش عن 1 سنتي، بحيث إن لما يستوي يبقى الارتفاع بتاعه مناسب. هندخله بقى في الفرن على درجة حرارة 200، بيقعد معاكي من 10 ل 12 دقيقة وبيطلع بالشكل ده. بسيبه طبعا يهدى ويبرد خالص، وبعدين أبدأ أشتغل فيه. انت ممكن تعمليه من بالليل وتشتغلي فيه الصبح. طبعا احنا في الشتاء وبراحتك، يعني تعمليه براحتك مفيش مشكلة، أو ممكن تسيبيه ساعتين 3 وبعد كده تشتغلي فيه مفيش مشكلة برضه، بس أهم حاجة يكون بارد خالص. هنا بقى هنبدأ نجيب المسطرة بتاعتنا ونقسمه ل3 أجزاء متساوية. لما بتيجي تقيسي دايما الكيك بتلاقيه آم، أقل شوية من مساحة الصاج. يعني الصاج بتاعي أنا كنت قايلة لكم إنه الطول بتاعه كام 50. طيب لما جينا نقيس الكيك بتاعنا 48، فخدت ال48 دول هقسمهم على التلاتة هيطلع 16. يعني كل 16 سنتي هبدأ أقطع جزء، لأن أنا هقطعها على 3 أجزاء. يبقى أنا كده قست 16 سنتي وابتديت أقسمه من الجهتين بالشكل ده. تمام كده. هبدأ بقى إيه أزيل الطبقة اللي هي الخارجية بتاعة الكيك من فوق ومن تحت، وهنبدأ نشربه مية بسكر. اللي هو خليط التسقية بتاعتنا النهاردة هيبقى مية بسكر. معلقتين من السكر بندوبهم في كوباية من المية بالشكل دون، وبنبدأ نسقي بيه الكيك بتاعي بالشكل ده. هنقسم طبعا الكوباية دي على ال3 أجزاء، وابتديت أحط الكريمة بتاعتي. والكريمة بتاعتي كل كوباية من الكريمة بالسكر بتحط عليها كوباية من المية المتلجة. عايزة تستخدمي بدل المية لبن مفيش مشكلة، عايزة تخلطي بين الاتنين مفيش مشكلة. وابتديت أساوي سطحها بالشكل دون، وهبدأ أحط الجزئية التانية برضو بعد ما شلت الزيادات اللي على الكيك من فوق ومن تحت. وهبدأ برضو أحط الميه المسكر بتاعتنا نسقيه كويس جدا. بره على فكره بيستخدموا الميه المسكر على طول في التسقيه. لو انت عايزه تستخدمي ميه كمبوت ينفع، لو عايزه تستخدمي ميه مدوبه فيها شويه من الكاكاو ينفع، وشويه من السكر معاها ينفع. لو انت عايزه تحطي عليها معلقه من النوتيلا في شويه لبن وتسقي بيهم ينفع برضو. بس افضل حاجه بصراحه وبحس انها خفيفه وجميله هي موضوع ان انت تسقي الجاتوه بالذات بالميه بالسكر. هنا حطيت طبقه برضو من الكريمه زي ما عملت في الطبقه اللي فاتت، وابتديت احط عليها شوكولاته مبشوره. طبعا الشوكولاته المبشوره دي براحتك، عايزه تحطيها حطيها، مش عايزه تحطيها مفيش مشكله. وممكن تحطي بدلها نوتيلا، ممكن تحطي بدلها صوص شوكليت عندك، مفيش اي مشكله خالص. نبدأ بقى نحط الطبقة التالتة بتاعتنا وهنعمل معاها نفس القصة. بس خلي بالكم ان الطبقتين اللي فاتوا دول انا كنت حاطة الكريمة خفيفة شوية. الطبقة التالتة بنحاول نعلي فيها طبقة الكريمة شوية. طبعا لو انت عايزة تعملي طبقتين بيض والطبقة التالتة اسود دي براحتك بقى، احنا مش يعني ايه، حسب الطعم اللي انت بتحبيه مفيش مشكلة. هنا ابتديت احط بقى الكريمه وظبطت برضو سطحها، وهنبدا ننزل عليها بصوص الشوكليت. صوص الشوكليت ده معمول في البيت، شوكولاته متسيحه بلبن على حمام مائي. لو انت حابه تجيبي صوص الشوكليت جاهز عشان توفري على نفسك الوقت والمجهود، ولو اني ما بفضلوش لان طعمه ما بيبقاش طعم بطعمه الشوكولاته اللي احنا جايبينها. انا مستخدمه هنا شوكولاته جولدن باك، وفي شوكولاته سما ممتازه برضو، طعمهم بيبقى حلو جدا في الحاجه، احلى طبعا من اللي معموله جاهزه.
تمام كده. ابتديت اوزعها بالشكل دون على الكيك بتاعي. هبدأ بقى أعمل أدخّلها في الفريزر. خلّي بالكم قبل الخطوة اللي أنا باعملها دي اللي هو التقطيع، لازم أدخّلها في الفريزر على الأقل 3 ساعات يا جماعة، لغاية ما الكيك بتاعي يمسك نَفْسه ويتجمد، وبعد كده هابدأ أقطّعه. بنقطّعه إزاي؟ باخد السكينة بتاعتي أحطها تحت المَيّة السخنة وأنشّفها، وأبدأ أقطّع أول جنب بالشكل ده، عشان يطلع معاكِ مضبوط. يبقى لازم حركة إن السكينة تكون سخنة متنشّفة، والحركة التانية إن إحنا لازم نكون حاطين الجاتوه بتاعنا في الفريزر على الأقل 3 ساعات، وممكن تحطيه من بالليل لحد الصبح وتعملي ما فيش مشكلة خالص برضه براحتك. هنا ابتديت أقطّع الجوانب، وكل مرة باغسل طبعًا فيها السكينة وبانشفها، وقطّعت ال4 جوانب بالشكل ده. على فكرة أنا ممكن بالمنظر ده تزوقيها على شكل تورتاية، وحتة التجليس من الجناب مش لازم، ممكن تحطي ورق الفاكيوم حواليها. وبنبدأ نقطّع هنا الجاتوه بقى بتاعنا. لو إحنا بقى هنقطّعه على شكل جاتوه مش عايزين نعمله على شكل تورتاية، نبدأ بقى نقطّعه على شكل جاتوه. برضه كالعادة بنبدأ نقيس عشان تخلّي قطع الجاتوه كلّها قد بعض. فهنا هابدأ أقطّعه على أهم حاجة تخلّوا 4 بالكم منها أجزاء. وأنتم بتقطّعوا إن إحنا كل مرّة لازم نغسل السكينة بتاعتنا كويس بالمَيّة السخنة، وبعد كده نبدأ ننشّفها ونقطّع بيها. لازم كده في كل مرّة بينزل فيها السكينة على الجاتوه. يعني هي بُصّوا السكينة مغسولة أهي وبابدأ أقطّع بيها. أنا حبّيت هنا إن أنا أقطّعها على شكلين، يعني في حبّة عملتهم بشكل مستطيل وحبّة عملتهم بشكل مثلث. خدت من حرف الجاتوه وابتديت أروح للحرف التاني المخالف ليها بالشكل ده عشان تطلع بالشكل المثلث. ما شاء الله كانت طالعة قطعة الجاتوه كبيرة جدًا وضخمة، يعني أكبر طبعًا من اللي بتشتريها من برّه. دلوقتي قطعة الجاتوه تكاد لا تُذكر عند كل المحلات، حاجة نُنّة خالص، ولا ليها حتى ارتفاع، يعني ارتفاعها صغنّن، وحتى صغّروا كمان الحجم نفسه، يعني الطول بتاعه نفسه صغّروه. هنا زي ما أنتم شُفتوا كده قطّعت الجزئين الأولانيين على 4 قطع. هنا ديًّا بقى هاقطّع كل واحدة فيهم على 3 قطع، يعني دول هيعملوا لي 10 قطع. تمام. لو أنا بقى المثلثات دي كنت قطعتها على شكل مستطيل كانوا عملوا لي دستة كاملة، يعني كانوا عملوا لي 12 قطعة. بالنسبة للتزيين بقى، كل ما تكون القطعة بتاعتِك شكلها رقيق، كل ما تحسّي إنها شكلها عامل زي قطعة الجاتوه الجاهزة بالضبط. هنا ابتديت نحط زي وردات بسيطة خالص كده، وابتديت أحط عليها مالتيزرز أو اللي هي كرات الكريسبي، والتانيين دول ما عملتهمش في أي حاجة خالص، إن أنا حطيت بس 3 وحدات من الفستق بالشكل دون، لكنها زي شكل طائر كده أو حاجة، فادِّت شكل جميل. وفي نفس الوقت ما تعبتش في التزويق خالص، تزويقها كان قد إيه بسيط. وكده يبقى الفيديو بتاعنا انتهى. أتمنى حبايبي الحلقة بتاعت النهارده تكون عجبتكم، والسلام عليكم.